Ahlan wa sahlan, qui dairin, labas alaikum. Bonjour à toutes et à tous, comment vous allez aujourd'hui? Ça va très bien. Bon, aujourd'hui je vais faire avec vous ce beau gâteau aux formes de cornet de glace. En fait, c'est un gâteau, en fait, nous, chez nous au Maroc, on l'appelle bléra. Mais bon, moi j'ai changé un petit peu la déco et je l'ai... C'est pas moi qui a inventé le gâteau, il existait déjà. Mais bon, je l'ai fait en forme de cornet pour mes enfants. Voilà. Alors, pour voir les ingrédients et la façon de la préparation, restez avec moi, on va passer tout de suite aux ingrédients. هذا الجاتو هو البليغه، اصلا كيكون بليغه انا غير درت له هذاك لا فيرميسيل من الفوق باش بدلت. هو اصلا موجود بالشوكولاط ابيض كيجي على شكل كورني، ولا كنديروه بالبليغه تراديسيونيل باللوز من الجناب هنا وهنا. بون غادي ندوز دابا لي زانغريديون باش نشارك معكم هاد البليغه ديالي اللي كتجي زوينه وكتعجب الدراري الصغار. انا درتها على قبل الدراري الصغار. فوالا، خليكم معايا ندوزو دابا لي زانغريديون. بور لي كورني، هاد لي كورني اللي غادي ندير لكم اليوم، ولا صراحه تنسميوهم البليغات وكنزينوهم باللوز، مي انا غادي نقدمهم لكم بالطريقه القديمه اللي كنت انا عقلت عليها فاش كنت صغيره. هما كنقدموهم مزوقين بشوكولا بلون 3 كولور وكيجيو فريمون زوينين وكنسميوهم كورني. بون جو باس aux ingrédients. Là j'ai 250 g de farine extra, vraiment farine bonne qualité. ياك هذيك لا فارين، هذه farine fluide, d'accord. 250 g de farine fluide. Là j'ai 150 ml de lait avec un petit peu de arôme de fleur d'oranger. 150 ml ديال الحليب العادي ما دافي ما والو، مع شويه ديال القطيره ديال هذاك الروح ديال الزهر. 100 g de graines de sésame torréfié، 100 g ديال الزنجلان محمر. 2 cuillères, 2 grandes cuillères de beurre fondu، 2 معالق كبار ديال الزبده دايبه. 1 jaune d'œuf، واحد صفر البيضه. une petite cuillère de levure chimique، معلقه صغيره ديال الخميره ديال الحلويات. une petite cuillère de fenouil، معلقه صغيره ديال النافع مطحون. Ça reste selon le goût, c'est facultatif. Vous voulez l'utiliser, vous aimez bien le goût, vous pouvez. Sinon, vous pouvez enlever, il n'y a pas de souci. Une petite cuillère de cannelle en poudre, معلقه صغيره ديال القرفه مبودره. une demi cuillère de sel، نص معلقه صغيره ديال الملحه. Voilà. On passe tout de suite à la préparation. يلا خليكم معايا غير نغير الزاويه ديال التصوير ما تمشيو فين. Voilà, غادي نبدا. Je vais mélanger les ingrédients secs, c'est-à-dire la farine et le raisin. Pardon, le raisin. La farine et le grain de sésame, fenouil, cannelle, pincée de sel, la levure chimique. Voilà, tout d'un coup. Tous les ingrédients secs d'un coup. Je mélange bien. نخلطها مزيان. ابري تقدروا تستعملوها ديروها بالماء والزهر، الماء الزهر وحده بوفي، تقدروا ديروها بالحليب بوفي، با دو سوسي. فوالا اي جو راجوت لو بور فوندو. فعلا ساهله وانا تنعقل عليها فاش كنا صغار، كانت كتعجبنا، كتجينا على الشكل ديال الكورني. اي وي فوالا. جاجوت لو جون دوف. كما شفتوا انا درت غير صفر البيض حيت الشهاده كتقلى من بعد. الا درت البيضه كامله غادي تحرق ليا، ماشي غتحرق، غدير ليا الكشكوشه في الزيت وغتعذبني في القلي. فوالا جو مي جوست لو جون، جو راجوت لو لي فور ا ميزور حتى نحصل على واحد العجينه متماسكه. فعلا ساهله، غاتو ساهل كيوجد دغيا. وانا صراحه شحال هادي ما درتوش، قلت علاش لا ما نستغلش العجينه خصها تجي قاصحه. باردون، نسيت، بغيت نضيف هاد الاضافه قبل ما ننساها. فوق كون اوبتيان اون بات بيان دور، خصها تكون قاصحه بحال الشكل ديال الشباكيه باش تجينا سهله في الخدمه. من بعد غنديرها فوق البلون ديال الطرافاي باش نحكم فيها مزيان.
كما كتشوفوا انا ما درتش الحليب كله، شاط ليا تقريبا 50 ملل. جي با utiliser toute la quantité de lait. En fait ça reste selon votre farine, si elle absorbe bien le lait ou pas. Ça reste toujours à surveiller, vous rajoutez petit à petit. Voilà, صافي كنجمعها حتى ما كتبغي لا تعجنها والو، غير كنجمعها صافي. صافي نجمع كاع داك الجنجلان هكا. خصني نحصل على عجينه هكذا طريه وماشي رخوه، تجي سهله باش نخدمها سهله. فوالا on va passer tout de suite à la préparation de notre petit cornet. ما تمشيو فين. Voilà, je vais passer maintenant à former mes petits cornets. غادي ندير هذوك لي كورني ديالي ديال الحلوه ديال البليغه. je l'ai partagé en deux. La pâte je l'ai partagée en deux. انا قسمتها على زوج، غنخدم غير شويه بشويه باش نسهل عليا الخدمه. جو افوار بوزون دان رولو، وهاد القطعه هادي ما عرفتش كيسميوها هادي. فوالا دونك غادي نسرح هاد العجينه كحل شويه هكا اللور. فوالا نسرح هاد العجينه مزيان، ما كنبغيهاش تجي غليظه بزاف، ساهله ولكن ما دخلتيها والله الا كيجي زوين. انا بعدا كتعجبني، حتى ولادي كتعجبهم، واش عند زعما غير هذاك الشكلاط اللي فيها الفوق. المهم غتشوفوا حتى الشكل ديالها في النهائي، زعما صراحه زويون. فوالا فيها الريحه ديال هذاك الزهر، يا سلام هكا. المهم كنبغيها تجي رقيقه فين. هلا غادي نبدا، غادي نحيد هاد لي بوغ وغادي نقطع هكذا شرائح طوال. ما تنبغيهاش انا تجي كبيره بزاف كما كاع الحلوى اللي كندير، ما تنبغيش الحلاوه يكونوا كبار بزاف. نحيد هادو دكا، وغادي نبدا نزيد مثلثات ندير تريونغل. فوالا وناخذ واحد المثلث بحال هكا، ناخذ لو بوس ديالي ندير هذا هنا وندور عليه الاخر هكا ونسد. فوالا ونسدو مزيان فوق البلون دو طرافاي. فوالا نسدو مزيان. ما كيبان لكم والو، باردون. هكذا على هذا الشكل هذا، ونقطع هذا لو غيست هذا وكتجيني على هذا الشكل هكا بحال الكورني. غندير معكم واحده اخرى هكذا. بغيتو ديروا هكذا صافي، كدوروا شي على شي بحال كديروا ان انفلوب وتسدوا كلشي. فوالا وتسدوها كلها هكا صافي. كتنحيو الصبع ديالكم وتزيروها مزيان هكذا تتحصلوا على شكل ديال الكورني، ولكن سدوها مزيان. باش نسدها مزيان انا كندير هكا، كنضغط مزيان هنا ونقطع هاد لو غيست وتنحصل على شكل ديال الكورني واجد باش يمشي يتقلى. غنستمر هكذا حتى نكمل كلشي لو غيست.
Là, je vais passer là. J'ai fini toute la quantité de toute ma pâte. Là, j'ai formé tous mes cornets. J'attends même pas. De suite, je vais commencer direct à la cuisson. Alors, je vais les frire. J'ai mis un bain d'huile à chauffer. J'ai du miel. Miel maison. Voilà. Hop. Et je vais commencer la cuisson tout de suite. Voilà. J'attends un petit peu que ça chauffe et j'attaque. Voilà, zit skhnat. Alors, je vais commencer à mettre mes cornets. بالوحده بالوحده نخليهم يتقلاو فريمون كوم شباكيه بحال شباكيه. فوالا درت هاد الكميه هادي ما نعمرش بزاف المقله باش يكون عندي مساحه فاش نحركهم. خصهم يطيبوا مزيان حيت فيهم العجينه لداخل. دونك نخليهم يطيبوا دابا مزيان. ايوا صافي نستمر بحال هكذا حتى يطيبوا كلشي ونخرجهم من الزيت ونحطهم في العسل ديريكتومون. ها هي العسل تجيني قريبه. ايوا صافي نخليهم دابا يطيبوا على خاطرهم ونتلاقاو من بعد. هنا كنحيدهم من الزيت فنحطهم ديريكت في العسل من بعد ما حصلت على داك لا كولور الذهبيه هكذا. صافي نحيد هذه الكميه كلها ونحطهم في الزيت نحطهم في العسل. فوالا نغطيهم بالعسل مزيان ونخليهم العسل حتى يتشربوا هذاك العسل مزيان لو طون كو الاخرين كيتقلاو. فوالا غادي ندير الكميه الثانيه ديال هذوك اللي كيتقلاو دابا هنا. غندير الاخرين يتقلاو. Je vais continuer comme ça jusqu'à ce que je finisse tous mes cornets et on s'en va pour le résultat final. يلا ما تمشيو فين. انا من بعد ما خرجت هذوك لي كورني ديالي من العسل خليتهم يشربوا مزيان العسل. دروك غادي ندوز دابا الفينيسيون. Là j'ai sorti mes cornets du miel, c'est bon, je les laissé pour goûter là, moi ils sont en train de باش يكثروا لي هذاك الباقي ديال العسل. Là j'ai utilisé, je vais avoir besoin de chocolat blanc. Donc j'utilise Nestlé. Des petits confettis là comme ça pour décorer. Ça sera un petit peu funky pour les enfants. Comme ça et comme ça. Et des kissettes. On va passer tout de suite à la finition. On va passer tout de suite à la finition. Donc je prends une kissette que j'ai bien aplatir. On va dire un cornet. C'est bon, on doit aller à la kissette là.
باش ما توسخش لي يديا منين نبغي نعمرها. ابري جو برون شوكولا بلون فوق سا سرا ان بو ايبي نعمر لو ميليو bien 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 bien. Ça aurait été bien si j'avais les couleurs les colorants alimentaires, mais dommage j'avais plus. Ça y est je fais comme ça. كيجيو على شكل ديال الكورني وكيعجبوا الدراري الصغار بزاف بزاف. ونحطهم دو كوتي باش يبردوا باش يشدوا في راسهم. وتجمد هذاك جو كونتينيو شو اون اوتر. تجمد هذاك الشوكولا صاي وندور هذا مزيان باش يدير على الشكل ديال الكورني كوم سا داكوغ. وناخذ le chocolat blanc. Vous pouvez utiliser même chocolat noir, pas de problème. Et un petit peu de confetti هكا multicolore الشكل ديال الكورني. انا ولادي تيحماقوا على هذا الكاطو هذا، تيقولوا لي غير لي كلاص، ما عرفت علاش كلاص حنسوق لها الشكل ديال لي كلاص. فوالا ونستمر هكا حتى نكمل هذه الكميه كلها اللي عندي ونتلاقاو من بعد. هذا هو الشكل النهائي ديال الكاطو ديالنا ديال اليوم، حلوات اللي درنا ديال العيد للدراري الصغار باش ما نساوهمش حتى هما معنا في هذا العيد، نفكرهم باللي نهار سبيسيال هذا. هذا هو الحلوه ديال البليغه ديالي درت معكم على شكل كورني، وصراحه جا زوين. انا ولادي يعجبهم ديجا راه كلاو فيها النص جا زوين. انا غادي نذوق صراحه جا زوين وهشيشه. بون غير تبعوا المقادير والطريقه باش درتها، ان شاء الله غادي تصدق معكم حتى هي بحال ما هكا. كنقول لكم شكرا على المتابعه ديال هذا الفيديو ديال اليوم، وعواشركم بروكا الفيديو اخرى ان شاء الله. سلامه.